بسم الله الرحمن الرحيم. أركان الحزبية التي ذكرها شيخنا مقبل ما هي؟ أركان الحزبية: الكذب، التلبيس، والخداع. الكذب عندهم هذا بعضهم يسميه الكذب لمصلحة الدعوة. الكذب لمصلحة الدعوة. هل الدعوة من مصلحتها أن يعصي الإنسان ربه؟ هذا كما مر معنا الآن من أسباب محق البركة. هذه من علامات محق، من أسباب محق بركة أهل البدع الكذب. ولا يمكن أن يقول متقول على الله في شيء من البدع وينسبها إلى الدين وليست منه إلا هو واقع في شيء من الكذب على الله وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم. فالذي يقول مثلا الآن الصوفية يقولون للناس أنه يشرع الزيارة إلى شعب هود، وهذه عبادة، ويجعلون لها مناسك كالحج، يجعلون لها مناسك كالحج. طيب هؤلاء الذين قالوا مثل هذا الكلام ويتعبدون بهذه المعاصي والشركيات والبدع، هل هؤلاء صدقوا أم كذبوا على الله؟ كذبوا على الله. هؤلاء كذبوا على الله. فأين في كتاب الله مذكور شعب هود؟ وأين في صحيح البخاري مذكور شعب هود؟ وأين في صحيح مسلم شعب هود؟ وأين هذه الزيارة المذكورة لشعب هود في كتاب أو سنة أو قال بها أحد من الصحابة؟ لكن قالوا عندنا رؤيا. ما شاء الله. ما هي هذه الرؤيا؟ قالوا فلان من يزعمون أنهم أولياء رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأنه جاء إلى تريم. قال له يا رسول الله إلى أين؟ قال إلى شعب هود. ما شاء الله. وعند العوام يكذبون عليهم، يقولون لهم أن يستدلون بالحديث في غير موضعه، يقولون النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام قد رآني، لا يتمثل الشيطان بي. إذن هذا الرسول جاء إلى تريم وسيذهب شعب هود، إذن هذا مشروع. انظر إلى هذا التلبيس وإلى هذا الكذب وإلى هذا دجل وخداع للناس وكذب على دين الله، تزوير وباطل. من أين لكم هذا؟ كل هذا خرافات. إلا أن يكون عندكم الشيطان الذي رأيتموه في المنام تسمونه نبيا، فهذه من المصائب العظام. النبي صلى الله عليه وسلم حارب الشرك. النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي دعا إلى توحيد الله. تريدون أن تنسبوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الشرك بالله؟ أي جرأة أعظم من هذه، أن يقال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتى إلى شعب هود. من أين لكم هذا؟ قالوا رأينا في المنام. والله أنكم كذابون. ولا جاء النبي صلى الله عليه وسلم لا تريم ولا جاء إلى شعب هود. وقالوا آخر، قالوا جاء إلى المدينة، أدري من هو الحداد أو من، قالوا أتى إلى المدينة، قال فوجد فاطمة الزهراء، قال لها أين أبوك صلى الله عليه وسلم؟ قالت هو في سيئون يزور الحبشي. ما شاء الله ما شاء الله. حضرموت هذه لها عناية خاصة. انظر إلى كذب الصوفية وخداع الصوفية. وكثير من الناس ما زال يغضب إذا ذكرت الصوفية. تغضب من ماذا يا أخي؟ أين غضبك لدين الله؟ أين غيرتك على دين الله؟ تغضب من أجل أناس يطعنون في دين الله ويكذبون على الله ويكذبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويدعمون من جوانب شتى من أعداء الدين لتشويه الإسلام وتشويه جمال الإسلام، ويظهرون مظاهر الشرك بأنها عبادة. أي عبادة؟ تدعو المقبورين وتدعو الأموات، يا فلان يا المحضار يا عيدروس يا علوي يا فلان يا فلان، تدعوه من دون الله وهو لا يملك ضرا ولا نفعا. لماذا ما دفع عن نفسه الضر هو في نفسه؟ لماذا ما قال للموت؟ حتى إن بعضهم يقول إن الولي يستطيع أن يحيي الميت. هذه من خرافاتهم. طيب كيف هو ما استطاع أن يدفع عن نفسه الموت؟ الله عز وجل يقول والذين تدعون من دوني ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
هؤلاء الذين تزعمون أنكم تدعونهم وأنهم يجيبونكم ما يسمعون دعاءكم، ولو سمعوا ما استجابوا لكم. هذا كلام الله، نرد كلام الله عز وجل لدجلكم وكذبكم وتلبيسكم؟ لا، معاذ الله. فالناس بحاجة إلى توعية وإلى تبصير وإلى تحذير من هذه البدع والخرافات التي تنتشر، وليست مجرد بدع فقط مفسقة، بل بدع مكفرة. فدعاء غير الله وطلب الأموات المدد أو الولد أو البركة أو غير ذلك هذا من الشرك بالله، وهذا الذي كان يفعله أبو جهل. هؤلاء يريدون إعادته على أمة الإسلام بصورة أخرى. قال النبي صلى الله عليه وعلى وسلم: أبغض الناس إلى الله ثلاث: ملحد في الحرم، ومبتغ في الإسلام سنة الجاهلية، ومطلب دم امرئ مسلم بغير حق ليهري قدمه. رواه البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما. فنسأل الله العافية والسلامة. إذا عافاك الله من هذه البدع وهذه المزلات الخطرة فأنت في خير وسلامة. إذا رزقك الله التوحيد والسنة والثبات مع أهل الحق والسنة فهذا من فضل الله عز وجل عليك، وربك يخلق ما يشاء ويختار. فنسأل الله عز وجل الثبات على دينه. إلى هنا، سبحانك وبحمدك، لا نسأل.